سلام. سلام بيك. استدعيناك. تفضل تفضل استريح. تفضل. لا لا استريح استريح. اخ بيار، كيفك؟ الحمد لله. الله يخليك. حضرتك شو بتشتغل عنا؟ حارس للبنك. حارس للبنك. وقديش صار لك تشتغل عنا؟ صار لي 5 سنين تقريبا. صار لك 5 سنين تشتغل عنا. طيب استاذ بيار، انت هون الحارس المفروض تكون للبنك وتمسك حرامية وتمسك طبعاً. اشخاص. طبعا طبعا. طيب. طبعا. صراحة انت شايف وضع البلد وشايف البنك شلون ماشي وشايف شايف كل شيء انت. اكيد اكيد. قديش طلب حضرتك؟ 3000 استاذ انا بالشهر. 3000 طلب بالشهر. ضرب 12، يعني حضرتك طلب بالسنة 36000، ضرب 5 سنين، بما انه انت قاعد تشتغل صار لك عندنا 5 سنين، 180000 ليرة انت قبضان مننا خلال خدمتك عندنا. كويس. طيب، انت شي مرة مسكت لنا حرامي؟ لا والله. لا، انت شي مرة مسكت لص داخل على البنك يسرقنا؟ ما في استاذ، ما في، ما بيجينا حرامية يعني. ما بيجيك حرامية، طيب ما بيجي. ايش بعمل لك انا؟ انا ايش بعمل لك؟ طيب نحن مضطرين بصراحة نزيلك من العمل لأنه أنت ما عم تفيد بشيء، يعني أنت قبضان منا 180000 ونحن ما قبضنا منك خدمة. يا استاذ. طيب البنك اللي جنبك يا استاذ يا استاذ، طيب البنك اللي جنبك ايش أحسن منك؟ ماسك 3 حرامية بالشهر الماضي. طيب ما بيجينا حرامية منين؟ لا ايش بعمل لك أنا؟ أنا ايش بعمل لك؟ أنا ايش بعمل لك؟ يا استاذ هلا أنت طلعني يعني. طيب بصفي بالصلاة أنا. ايه تصفي بالصلاة. طيب أنا أدفع لك مصاري على وظيفة أنت ما عم تقوم فيها؟ مسكت شي حرامي انت؟ مسكت شي مسلح؟ لا والله ما بيجينا، ما بيجينا. لك مسكت واحد واقف ورا حدا عم بيسحب من جيبه شيء بهالبنك هذا؟ طيب ايش عم نستفيد منك نحن؟ طيب والله ما بعرف يا استاذ، المشكلة يعني والله. طب انصحني ايش الحل؟ ايش الحل؟ قل لي، ايش الحل؟ شو بدي استفيد منك انا؟ طب استاذ رياض، اشغلك بالبوفيه، في بوفيه، اشغلك مكاني، انا وين بوفيه حالي؟ حاشاك استاذ، حاشاك. طيب طب عملنا شهر استاذ. شهر؟ شهر. ايش بدك تعمل هالشهر خيو؟ شهر بركي الله، بركي الله بعث لنا حرامية. شهر. يعني اذا الله بعث لنا حرامية تمسكهم؟ ان شاء الله. اكيد؟ ان شاء الله بركي بيجينا 4 5 حرامية كل يوم، بيجينا حرامي. تمسكهم؟ بمسكهم طبعا استاذ، بمسكهم خلص. طيب موعدك انا. راح انا هناك اسبوعين، بس بدك تلقط لي حرامي. بدي اشوف الحرامي بايدي واشوفه بعيني وامسكه بايدي. لا عيونك استاذ خلص. مشان نحس هالمصاري عم تندفع لك الله لها فايده. بركي ان شاء الله هيك الله بعث لنا حرامي. ان شاء الله يا رب. طيب مسلح يعني. ايه بمسك لك يوم استاذ والله. على خلص تؤمر اول استاذ. الله يخليك. كتر خيرك استاذ. اهلين. والله بصفي الصلاة يا استاذ. على وظيفتك دخلك ما دخل شي حدا هلا. خلص لعيونك استاذ خلص والله. هو هلا خلي اساوي صوري حرامي ما يسكت. او هيك بركي ان شاء الله لاخر الشهر بيجينا سطو مسلح. يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام.